احلى وجبه مسقعه، بس مسقعه بطريقه ماما الله يرحمها. هتاكلها وهتدعولي لو عملته بنفس الطريقه دي. اول حاجه طبعا هجيبه واغسله، وبعدين همسك البتنجانه واروح جايه مقطعاها من الحته ده اهي كده، ماشي، ومن الناحيه التانيه برضك كده من هنا بالشكل ده اهي. تحت اللي هي الحته اللي فوق اللي هي الخضره ديت اهي دي، وبعدين من الناحيه التانيه اهي. وبعد كده بقى هقطعه طرنشات بس ايه، بالطول بقى كده، مش بالعرض كده اهو دوريات، لا بالطول كده. ليه بقى كده؟ عشان ما ياخدش زيت كتير في القليه. وبعد ما قطعته بقى بالطريقه دي كده طرنشات كده بالطول كله كده، بالطول كده اهو كده، ماشي. هبدا ايه، اخد كل واحده واحط عليها ايه، ملح كده كده، ملح كده اهي. ومن الناحيه التانيه بردك كده اهي، بردك ايه اهي، هحط عليها ملح بردك كده اهي كده كده اهي. واهو بعد ما حطيت عليه ملح كله رصيته كده في مصفى اهي، علشان ايه، ينزل الميه بتاعته. واهو بعد ما نزل الميه بتاعته اهي، ماشي. هبدأ بعد كده ايه الخطوة اللي بعدي. واهو الزيت قدح اهوت، هحط بقى ايه فيه واحدة واحدة بالراحة كده. عشان ما يحطش عليه. وبعدين حتى اللي بقى الناحية التانية. وفي ملحوظة مهمة عايزة أقولها لكم، إن أنا إيه مقطعها بالطول كده مش بالعرض، عشان ما ياخدش زيت كتير. لما بتقطع بالعرض ياخد زيت كتير، لكن ده بالطول ما بياخدش زيت كتير. بعد بقى ما يتحمر على الناحية التانية هطلعه طبعا في طبق مخصوص في الورق اهو. واهو بعد ما طلعته من الزيت، بعد ما اتحمر من الناحية دي ومن الناحية دي ومن الناحية التانية. بعدين هحط بقى الكمية التانية برضك، وهستنى عليه ما يتحمر من الناحية اللي تحت واقلبه. وبعد ما يتحمر من الناحيتين اطلعه عليه اهو، هقلبه اهو في الناحية التانية عشان يعني حساب ان هو ايه بيزيد في التحمير، انه بيتقلب على الناحية التانية. يعني ما نستناش لغاية ما يتحمر قوي، لا قبلها بشوية. وبعدين هنشوفه كده لو اتحمر من الناحية التانية هنبدأ نطلعه على طول. واهو بعد ما ايه قلينا كله بقى اهو، ماشي. وهقول لكم بقى بعد كده نعمل فيه ايه.
طبعا الزيت اللي هو مطرح البتنجان ده مش هنرميه لانه نضيف، فهنروح جايين بقى ايه قليل فيه الفلفل كده. الفلفل ده الفلفل شكله كده شكله كده ايه قطعة كده في حركة عليه هنا هنحطها. وطبعا هنطلع الشطة الأول إنها ما تاخدش الوقت بتاع الفلفل. ماشي، الفلفل لو كان اتحمر بقى خلاص من ناحيتين هنطلعه بس نقطع عليه. نطلع برضه عليه ونقلب التعمير. ماشي، ويعتبر الفرش كده يتفاعل. كده خلصونا ندخل الفلفل وهقول لكم نعمل فيه ايه بعد كده. بقيت الشطة هنحطها عشان تتقلع. ماشي، عشان بنحط ايه حاجة حارة. طبعا بنحط على اللحم. بنقلبها اهو عشان تاخد اللحمة مرة واحدة. عشان تاخد واحدة واحدة لا تحط اللحمة كلها كده محتاجة المقصص. ودي بقى اللي هي الايه الدقة بتاعت الفلفل اللي هنعمل بيها الفلفل المقلي. ملح وكمون اهو وشطة، هنقلبهم على بعض وبعدين هغطيها نحطها على الفلفل في قلبيه وحواليه ماشي او عليه. وبعد ما نخلص خالص هنرش عليه شوية خل. وبعد كده بقى هنجيب كل فلفلاية كده اهوت وهنحشيها من اللي احنا كنا عاملاه اللي احنا ايه حطيناهم على بعضهم دول كده اهو كده كده ماشي. وبرضك اهي كده كل فلفلايه بقى كده. ونفس الحكايه بالنسبه للشطه برضك كده
اهي كده لغايه ما نخلص الكميه كلها. واهي هنرش بقى ايه عليه شويه خل كده، وبالهنا والشفا بقى اللي هياكل منها. وبعدين بقى هنجيب حله كده وايه، وهنحط فيها شويه زيت كده اهوت، ماشي، عشان نحط فيها ايه التوم، ما نستناش ما يقدح، لا نحطه على طول. كده ما نستناش ما يقدح ده، عشان ريحته بتنعم فيه، ريحته تبان فيه. لما نقلب فيه كده بعد ما يستوي نحط له الطماطم كده، نسميها ايه الدمعة. وبعدين نقلب فيه بقى كده لغاية ما يصفر كده اهو، وبعد ما يصفر ننزل عليه بالدمعة بالطماطم على طول. ونقلبها كده ونسيبها بقى ايه لما ايه تتشرب شوية. وهي بعد الثوم ما تحمر وهنروح جايين حاطين عليها الطماطم، وهسيبها بقى ايه تتسبك شوية، وبعدين نزودوا مية. وبعدين بقى هنحط شوية ملح كده، وهنحط ايه كمون كده، وهنقلبها كده اهوت لغاية ما تتسبك، وبعدين ايه هنزودها مية. وبعد كده اهي بعد ما تتسبك اهي وتقلت هنزودها بقى ايه مية، ونقفل عليها بقى ايه لغاية ما تغلي. الدمعة اهي بعد ما خلصت اهي بعد ما ازود بقى المية وايه وتبقى تخلط تحت، ودي اللي هنحطها بقى على البتنجان في الاطباق. يبقى كده احنا عملنا البتنجان اهوت قلبناه، وعملنا الدمعة اهيت اللي هتتحط عليها، وعملنا الفلفل اللي هيكون جنبيه تاكل معاه. وبعد كده بقى ايه هنحط عليه البتنجان اهو الدمعة اللي احنا كنا عاملينها اهي، وهنحط على التاني رخرة اهو. واهو وبالهنا والشفا بقى اللي هياكل. احلى طبق مسقعة اهوت بالطريقة بتاعت ماما الله يرحمها، هادي كده ومش حامي زي المسقعة اللي بتتعمل صينية في الفرن. لو جربتوه هتعجبكم جدا، مش هتبطلوا تعملوه. وبالهنا والشفا للي هياكلوه.